السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة. اليوم غادي نحضروا واحد السلطة اللي كتكون من هاد النبتة هادي. هاد النبتة كنعيطوا عليها في المغرب رجلة أو البقلة. عندها تسميات عديدة في الوطن العربي، كل واحد شنو كيسميها. بالنسبة للتسمية ديالها باللغة العربية هي الرجلة، كما كنعيطوا لها نيت في المغرب. بالنسبه لهاد النبته هادي ماشي من النباتات اللي كتزرع، يعني كنلقاوها في الحقول، كنلقاوها في جنب السواقي. يعني كتنبت في الاماكن اللي فيها الماء بوفره. الموسم ديالها هو بدايه الصيف، يعني هذا هو الموسم ديالها. كاينه موجوده بزاف في الاسواق المغربيه، والثمن ديالها بسيط بزاف، يعني ربطه ما كتعداش الثمن ديالها درهم ونص حتى لجوج ديال الدراهم. القيمة الغذائية ديالها مرتفعة بزاف، يعني هاد النبتة هادي عندها واحد القيمة غذائية كبيرة كبيرة بزاف. وهذا اللي خلاني باش ندير واحد البحث عليها في جوجل وفي كذلك في اليوتيوب، بطبيعة الحال من مصادر موثوقة. وغادي نعطيكم واحد الملخص ديال هذا البحث البسيط، ونخليكم كذلك انكم تديروا البحث ديالكم الخاص بكم باش تزيدوا تعرفوا على هذه النبته والفوائد ديالها الصحيه. اذا بالنسبه للرجله، هي من فصيله البقوليات. الفوائد ديالها كتوفر هذه النبته على الاوميغا 3. يعني الاوميغا 3 كتضاهي فيه الاسماك، يعني من النباتات اللي كتوفر بزاف على هذا الحمض، اللي معروف بالفوائد الصحية العديدة ديالو، الخواص المضادة للالتهابات وتعزيز صحة المخ وتقليل الالتهابات المفاصل. كذلك كتحتوي رجلة على تركيزات كبيرة من حمض اليونولينيك أو ال ALA، والمعروف بدوره في الحد من فرص الإصابة بأمراض القلب وأمراض الأوعية الدموية، كما أنه يقي من اضطراب ضربات القلب. كتحتوي نبتة الرجلة كذلك على تركيزات عالية من الفيتامينات المضادة للأكسدة، مثل فيتامين سي، فيتامين او، فيتامين بي، اللي كتساهم في الحد من خطر الإصابة بالأمراض وتقليل فرص حدوث السرطانات، كما أنها كتساهم في الحد من الشيخوخة. هاد النبتة كذلك كتوفر على العديد من المعادن، أهمها الكالسيوم، المغنيسيوم، اللي كيساهموا في تعزيز صحة العظام والأسنان والعضلات. كتحتوي كذلك على البوتاسيوم، اللي كيساهم في تنظيم ضغط الدم، بالإضافة للحديد اللي كيساعد في تكوين الهيموغلوبين، المعروف بدوره في نقل الأكسجين لجميع خلايا الجسم. إذن هذا ملخص، كان ملخص بسيط على الفوائد ديال هاد النبتة. بالنسبة لطريقة التحضير ديالها، هي طريقة بسيطة بزاف وما كتطلبش منا لا وقت كبير ولا مكونات كثيرة. يعني المكونات اللي غادي نستعملو في تحضير هاد السلطة هادي موجودة في اي بيت، يعني ما غاديش نحتاجونا نجيبو شي حاجة اخرى من برا. بالنسبة للتحضير ديالها، كنجيبوها نقيوها اولا من النباتات اللي تتكون زينة. كنغسلوها مزيان بالماء، واحد شويه ديال الخل، يعني تنديروا اقل حاجه واحد 3 ديال الغسلات حتى ل4 ديال الغسلات باش تنقى مزيان من التراب. كنعرفوا بان هاد النبته هي نبته زاحفه، يعني كتكون غاديه مع الارض، الشيء اللي كيجعلها كتهز التراب بزاف، يعني خصنا نغسلوها مزيان. بالنسبه للتقطيع ديالها، فهو سهل، كنديروا بحال تنديروا لها بحال تقطيع ديال القزبور ولا المعدنوس.
العويدات ديالها طريين بزاف، عامرين بالماء، يعني ما كيطلبش لنا جهد كبير في التحضير ديالها. انا بالنسبه لهاد الرجله ما كنسلقهاش وما كنبخرهاش. كنطيبها في طنجره الضغط او الكوكوط، يعني مباشره. لانها نبته طريه، يعني كطيب في ساعه، ما كتاخدش معنا الوقت بزاف. واحد تقريبا 15 دقيقه في في الطهي ديالها. اذن غادي نخليكم مع الفيديو ديال التحضير ديالها. نتمنى انه يعجبكم وتحاولوا انكم تجربوها بهذه الطريقه المبسطه جدا، ونتمنى ان الفيديو يعجبكم. نمروا للطريقه ديال التحضير ديال هاد السلطه هذه. لان صافي كنقطعوها على هذا الشكل بحال كي كنقطعوا الربيع، يعني نقطعها هكا بشكل رقيق. كنحتاجو كذلك الجوج معالق ديال كبار ديال القزبور المعدنوس. المعدنوس يكون اكثر من القزبور. كنحتاجو لها التوابل: معلقه صغيره ديال الخرقوم البلدي، معلقه ديال صغيره كذلك ديال التحميره ديال السكنجبير، شويه ديال الهريسه، شويه ديال الابزار، شويه ديال الكمون، القليل من الملح والمصير، يعني الحامض المصير، وربعه ديال الفصوص ديال الثوم. كنحتاجو كذلك الجوج ديال المعالق كبار ديال زيت الزيتون، وجوج معالق كبار ديال الماء. اذا في طنجره ديال الضغط او كوكوط كنوضعوا هذيك الرجله اللي قطعنا، كنزيدوا عليها القزبور المعدنوس. كما سبق وقلت، المعدنوس تيكون اكثر من القزبور. كنديروا جوج معالق كبار. المعدنوس كيعطي واحد المذاق خاص. وكنزيدوا التوابل اللي سبق وذكرت، مع الاشاره لواحد الحاجه مهمه، هي ان الملح ما كنديروش الملحه كثيره. اصلا الحمض مصير تيكون مالح، وكذلك هاد الرجله فيها واحد النسبه ديال الملوحه. اذا ما نديروش الملحه كثيره، نديرو غير واحد شويه. ملي طيب ديك الساعه ندوقوها. الا كان خاصها واحد شويه راه كنزيدوه. كنحكو هذوك ربعه ديال الدروس ديال الثوم وكنزيدوهم لهاد الرجله. جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون، جوج معالق كبار ديال الماء، وكنخلطوا هاد العناصر كاملها باش هذيك الرجله تشرب لينا التوابل كامله. صافي كنسدو على الكوكوط ديالنا وكنوضعوها على نار مهيله لمده ديال 15 دقيقه تقريبا. صافي الرجله ديالنا هي راه طابت. كنعريو عليها باش تشرب المرق ديالها.
لان الطبق ديالنا ها هو وجد، كيجي على هذا الشكل. كنزينوه بحبات ديال الزيتون. هنايا درت معاه واحد طوماط سوريز، ممكن كذلك كنزينو بالحمض مسير. هاد السلطه كتكون سلطه مرافقه لاطباق رئيسيه، كتجي لذيذه بزاف، بالاضافه للقيمه الغذائيه ديالها اللي عاليه كما شفتوا في اول فيديو. كنتمنى ان هذا الاقتراح ديال اليوم يعجبكم، بارطاجيوه مع صحابكم وحبابكم باش تعمل فائده. والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.